الآن بعدك من تريد تقول كلام حلو تخجل وتحمر. انصحك لا تلعب ويا الصغار وتدور عليهم. انا رجال اشتغل طريق روحي. بس هذا الدعم مالتك على الكل وعلى نحن وعلى نحن. اذا تريد تدور دور على الكبار، قصدي دور على الحوت الكبير. السياسة لها خصوصيتها وما تقدر تقنع العالم كله. هذا عاصم وابنه الجرو والصغر المامون. أعتقد جو الصداقة والشفافية اللي حكيتوا عنه تحول إلى محاكمة. دلوقتي تخربين حيلتك، اللي يهمك هو نعمة وبس. توصلي اكثر، الله يخليك. لا ما حسيت، توصلي اكثر. جاي توصلي. راح اسولف كل اللي تريده، بس في البداية عندي شرط لازم تقبله. ابن الباشا على MBC العراق، رمضان يجمعنا.